آه فاميليا، السلام عليكم، كيف كنتو؟ كلشي بخير، مزيانين مع راسكم؟ نتمنىكم مزيانين احسن الاحوال. اليوم نهار جديد اخوتي، وشوفوا شي فيديو جديد عاوتاني. مشينا من واحد فيديو خفيف بضرب خفيف وظريف، غنمشيو نضحكو شي شوية اخوتي ونفوجو على راسنا شي شوية. وما نساوش اخوتي الناس اللي مأثرة بفيضانات، ديما قلبنا معاكم، الله يسهل عليكم اخوتي. بعد العسر يسرا، ما في يدناش اخوتي، والله ما في يدنا. وتحياتي لكم وديما مغرب على بركة الله. اسمع اسمع، غتسقي مرة مرة كيقود السواع. اسمع اسمع شنو ياكل، اسمع حجر واحد حجرة، شوف ربي ما كيبغيش الحجرة. شوف اسمع اسمع، هذا واقع كيجوج الناس كيما الخاف. اسمع اخوتي اسمع. انا خدام soudeur. soudeur بغيتي؟ هبط وجهك، وجهك داير بحال داك القدم ديال الكومير. دابا هذا ماشي الحجرة، فخت عليكم بالله اخوتي، هذه ماشي الحجرة هذه، الله يرضي عليكم، هذه ماشي حجرة هذه. وفين كتخدم soudeur؟ هبط هبط. لا حول ولا قوة إلا بالله. طفي الديوان. طفي الديوان وشد البيبان والشراجم هم طالعين. شكون؟ الضياف، كاين شي ضياف في شهر واحد؟ واش من نيتهم ولا؟ طفي الديوان. كان بصح صاحبي. انا خوتي هاد تيسلا بحال ديال محمد رمضان في المغرب، اش تسمع والدريعي العالمية، الحمد لله. ياه تيسلا والدريعي. مجيد تا ما خليتي ديال محمد رمضان، ما خليتي طيب محمد المغربي، اللهم بارك. ما خليتي طيارات، ما خليتي تسلات، جميع انواع التسلات درتيهم اخويا. خويا كلشي بفضل الله تعالى ومرضيين مع الوالدين ومع الحباب. عندنا خويا تسلا اللهم بارك. اليوم غنغلفوا بواحد اللون، ترقبوا النتيجة ديالو ان شاء الله. عطيني واحد الدورة من هنا اخويا. اييه اييه forme هذا كي ديال الافلام اخويا. عطونا الدراري اللون اللي غيجي معاه، انا اختاريت له واحد اللون من الذوق ديالي، تعطونا نتوما اللون اللي بغيتو غيجي معاه ان شاء الله. بطبيعة الحال عند ولد الزراعي، الله يسخر الامور، وتحية للمغاربة كامل. تمرها بالصفار، تجي معاها الصفار، والله تيجي معاها الصفار. هادي بغات توم كروز، كتفتش لها توم كروز. اسمع. دابا غتزوجي بشحال خصو يكون في عمرو؟ كان في عمره ما بين 25 35. واي. بين 25 35. ها واش كاين المواصفات اللي باغا في هذا الراجل؟ ولا باس عليه، يكون عنده الفلوس. هادو شوف المواصفات اصاحبي، شوف المواصفات، عنده الفلوس ولا باس عليه، ماشي شغله شي حاجة. كمل. عنده الفلوس صافي، ويكون زوين، اهم حاجة هي الزين. صافي، يكون عنده الفلوس، يكون عنده زوين. شاف تجوج توم كروز. الزين والفلوس. دابا انت سبقتي الفلوس وعاد قلتي اهم حاجة هي الزين. دابا عاد تبتي معايا شنو اللي بغيتي؟ انا قلت لك يكون لاباس عليه وزوين. صافي، هي بغات الفلوس، يكون كيما بغا يكون عنده. ولا فهمتو. كمل اخي. شنو هذيك اللي كتقول عاوتاني؟ كمل اخي. قولي، بغيتي كيما كان. حيت انا طويلة، يكون طويل بحالي، حيت انا طويلة. صافي. يكون طويل. يكون طويل. انا في 181. واجد. واخا طلع لي الظريف شي واحد يكون طويل بحال بلاش. انا مهتم. طلع اخو. كيما كان. صافي، هي خصها يكون طويل، ماشي شي اخرى خصها الفلوس والزين، هذا خصها يكون طويل. مشيو عند الحد هذا ولا عند التجار يعدل لكم شي راسه ديال اللحم. شوفوا هذا شنو راه يصنع. الله. واعرة، واعرة. هاي داخل شنو بان لك زعما هذا ولد القاع صاحب كيتحلو شي افكار. واش تجوجو غير حومه كيطلعوا. اسمع اسمع. فين ساكن اخويا؟ في المغرب؟ في المغرب. فين؟ في اكادير. اكادير ايش من بلاصة؟ سلام. دابا انت في اكادير؟ لا، كنمشي لاكادير، كنمشي لايطاليا، ولكن عايش في اكادير. هبط. معلومات والله ما عارف. اسمع اسمع. شكون اللي قال لك نهار الاولاني تزوج بيا؟ والله ما نعرف، ما بقيتش عاقل، انا العديان عندي بزاف. مسخوط جاب لي الجواب لاصق. اسمع اسمع، انا اسمع، دخلت عليكم بالله وش هاد المشروع ديالك؟ تقابل الدار، كاينش الخدمه، المراه ديال الدار ماشي ديال الخدمه. واخا انت شنو بالنسبه للمراه، شنو هي بالنسبه لك انت، شنو هي المراه؟ المراه تقرا ولكن حد السادس صافي، المراه بلاصه الكوزين. علاش اخي حدث؟ علاش لا؟ ماشي حتى ديك الدرجه، لا لا خويا، مرة تقرا، علاش ما تقراش؟ علاش؟ لا حول ولا قوه الا بالله. هادو هما اللي خربوا الدين والله العظيم. مرة ما تقراش، علاش اخويا ما تقراش؟ علاش؟ ارجع عند السي راشد، هذيك حمق ديك الساعه ولا السلام عليكم. ما نمشيش خروشه. السلام عليكم. كيفاش تتكلم معاهم يعني؟ ايش قلت؟ هذيك عامل بومه احنا.